السلام عليكم اصدقاء ديالي متتبعات، كي دايرين؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف، سمحوا لي كنغبر عليكم. راكم عارفين الظروف ديال العمل الجديد اللي يلاه كن installer راسي، يلاه كنولف شوية، داكشي علاش. اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم واحد la vitamine C زوين بزاف، غادي يعجبكم. بقاو معايا حتى الاخر ديال la vidéo. المهم قبل ما ندخل في ال produit اللي غنهضر فيه اليوم، ما تنساوش اللي كيزور القناة ديالي اول مرة ولا اللي كيتصادف مع القناة ديالي اول مرة، ما ينساش يدير abonner ويدير الجرس باش دائما يوصلوا الفيديوهات ديالي اللي كنحط، ويخلي like او commentaire زوين بحالكم. Alors انا كنهضر شوية متحمسة، شوية l'énergie positive الصراحة. غادي كيف ما قلت لكم غادي نهضروا على هاد la vitamine C، vraiment زوين بزاف، غادي نهضر عليه حتى الاخر، يعني بقاو معايا. Alors la vitamine C ديال la gamme Orchidia، الا كتلاحظوا وليت كنهضر على هاد la gamme Orchidia بزاف. الصراحة بغيت نشاركها معكم، قليل اللي كيعرفها وقليل اللي كيستعملها، وانا حبيت من خلال القناة ديالي انني ن partager ها معكم ونعرفها، تعرفوا عليها، حيت vraiment عندها les produits bio naturels، شي حاجة اللي كنقلبوا عليها اننا تكون فيها l'efficacité وتكون فيها يعني المنتوج ديال يعني الجودة ديال المنتوج. داكشي علاش وليت كنهضر على هاد la gamme بزاف، يعني باقي غادي نهضر على la crème hydratante، le gel، يعني بزاف ديال les articles في هاد la gamme. في الفيديوهات الجايين غادي نهضر عليها، واللي ما راه كاينه موجودة هنا في مراكش وموجودة حتى في كازا، واللي بغى يعرف فين يقدر يلقاها يتواصل معايا في الانستغرام وانا غادي نوريه فين يقدر يلقى les produits ديال la gamme Orchidia. عليكم السلام ورحمة الله. سمحوا لي نكمل la vidéo ديالي. قلت لكم هاد la vitamine C، ها انتم كيف ما كتشوفوا فيه 3 vitamine C. L'avantage ديال هاد la vitamine C على les autres vitamines C انه فيه ثلاثة ديال الانواع ديال la vitamine C. الاخرين كتلقاي غير نوع واحد مركز ديال la vitamine C، هذا فيه ثلاثة. انا غادي نقول لكم ان هما اللي فيه هاد الدور ديال هاد la vitamine C انه كي concentré، يعني شي حاجة مركزه اللي كتعطينا l'effet في اقرب وقت، يعني ما نحتاجوش اننا نتعطلوا او لا بشوية علينا. هذا مركز كيعطينا résultat في اقرب وقت. انا كنقربوا لكم باش تقدروا تسكرينيو le produit، d'accord. كما قلت لكم فيه 3 vitamine C، كيوحد اللون، كيوحد لينا اللون ديال البشرة تاعنا، ما تيبقاش عندنا هنا فلون وهنا فلون وتحت العين فلون، كيوحد اللون. كيحمينا من التجاعيد، يعني كي traiter لينا حتى les rides ديالنا. بلاتي بلاتي. وكيحيد لينا les taches اللي هما الكلف او التصبغات او لا كلف ديال شحال ولا les taches ديال قدامين يعني عندهم سنوات. كيوحد لينا، كيعمل على انهم نحيدوا هذيك الطبقة اللي كتكون متصبغه في البشرة ديالنا. وكذلك الناس اللي عندهم كملوا traitement ديال l'acné ديال الحبوب ولكن بقى عندهم la trace، donc كيحيد لنا la trace ديال الحبوب، كي ينقي لينا la trace من الحبوب حتى كتبرى من الحبوب، ماشي الا كان فيك الحب ديريه. وانتم كتعرفوا la vitamine C اولا قبل كل شيء، بلا انه ما يوحد اللون ويحيد التصبغات ويحيد les rides، انه مغذي للبشره، que ce soit عندك هاد المشاكل ولا ما عندك، انه مغذي للبشره. كتحتاجوا البشرة تاعنا، كنكونوا محتاجينه بزاف بزاف، و surtout في الفترة ديال الصيف والشتوى، يعني مغذي للبشره بطريقة زوينة بزاف. اسمحوا لي كنقطع مع ال client. كيف ما قلت لكم la vitamine C هو بالاساس كيف ما قلت ما كايناش، ما عندي les taches، ما عندي والو، ما عندي les rides، مغذي للبشره. يعني كتحتاجوا جميع انواع البشرة كيحتاجوا la vitamine C باش اننا ن éviter يو تدبال لينا البشرة، تبهات، تجيو تولي شاحبه، يجيوها les rides، يجيوها les taches، يعني مكون اللي هو زوين. هذا كي قلت لكم فيه la vitamine C، فيه l'huile essentielle ديال الماندارين. اللي كتعمل على انها كت unifier les teints، كتوحد اللون. فيه مستخلص كذلك مركز ديال ديال الليمون اللي كيعطي l'éclat وكي يعطيك واحد كيحيي لك la peau ديالك، كيعطيك لها واحد la brillance، واحد الملمس ارطب. كيف ما كتعرفوا la vitamine C راه هو راه hydratant للبشره قبل ما يكون انه علاج مغذي وكي traiter لنا لهاد المسائل اللي قلت لكم. وفيه كذلك مركب مستخلص من البرتقال، يعني l'orange، اللي هو كلشي اللي كيحيد لنا تصبغات وكيعطينا واحد la peau زوينة بحال bébé، يعني رائع جدا جدا. surtout علاش كنهضر على هذا؟ حيت فيه 3 vitamine C، donc شي حاجة اللي خطيرة بزاف. الملمس، شوفوا la texture ديالو، انا ندير بزاف، بحال شكل كريم ولكن دغيا كيت absorba. فيه واحد البارفان، ماشي فيه البارفان، يعني دايرين فيه بارفان، فيه واحد هذوك les ingrédients، يعني هاد الليمون والحامض و l'essentiel ديال الماندارين هي اللي كتعطي واحد الريحة زوينه، واحد l'hydratation. عرفتي كنحس بواحد l'hydratation sur place. اييه، الاوميغا. كنقطع la vidéo على حساب الناس. قلت لكم الملمس تاعو كتخلي لك واحد الملمس رطب. هو normalement تستعمل ليه jour et nuit، mais حنا دابا في فترة ديال البرد ماشي مشكل، تقدري تستعمليه غير الصباح، تقدري زعما تستعمليه بالصباح وبالليل. غير بالصباح مع الواقي الشمس ديالك، غسلي وجهك بالمنظف اللي كتغسلي به الوجه ديالك و نشفي وديريه، خليه ت absorba واحد 5 دقائق، يعني تشرب باش يكون لك هذيك الطبقة رطبه. وراه هما au même temps ترطيب وعلاج البشرة ديالك. نتمنى انني نكون وضحت لكم هاد la vitamine C في هاد la vidéo. الصراحة نتمنى انني نكون علاش هضرت على هاد le produit، على بنت كدير صداع، علاش هضرت على هاد le produit؟ حيت vraiment شي حاجة qualité، شي حاجة اللي هي غادي تحتاجها كل وحده فينا. الى اللقاء في فيديو اخر. ما تنسونيش من التشجيعات ديالكم ومن les likes ومن les commentaires الزوينين. الى اللقاء في فيديو اخر، ودوزو الانستغرام باش نهضروا على بزاف ديال التفاصيل، ولا اي سؤال على اي produit مرحبا بكم، راني كنجاوب الحمد لله كلشي، واللي ما جاوبتوش يسمح لي، راه غادي نعاود نرجع ونجاوب. الى اللقاء.